كلنا شفنا عملتنا الجديدة الحلوة وفرحنا فيها وسوينا لها عرس، بس السؤال يلي شاغل بال الكل ب 2026 وينها؟ وليش لساتنا عم نحمل رزم مصاري عليها صور يلي ما بيتسمى؟ هلا أنا بحثت بالقصة ولقيت شوية أجوبة رح خبركن إياها. هلا أول شي الموضوع مو بس تأخير طباعة، البنك المركزي عم يتبع سياسة النفس الطويل، يعني عم يطرح العملة الجديدة بالقطارة لحتى يسيطر على التضخم وما تنط الأسعار فجأة. وتاني شي احتكار بعض الناس للعملة وخاصة الفئات الكبيرة منها لحتى يخففوا عبء التعامل فيها ونقلها. وثالث شي تردد الناس، خاصة إنه عم تنطلب معلومات شخصية بعملية التبديل، فكتير ناس عم تقول خليني على القديم يلي بتعرفه أحسن من يلي بتتعرف عليه. ضمن هاي المعطيات المحللين بيتوقعوا إنه المرحلة الانتقالية تمتد ل5 سنين، يعني لسه وش هذا المغضوب ممكن يكمل معنا فترة منيحة. وانت احكي لنا شو رأيك بالموضوع، وهل عم تشوفي العملة الجديدة بالسوق؟